اليوم بوحدي طيب هاد سميتو ديال الدجاج. هانتوما البنات، الروزمارين والملحه والثومه، هادشي اللي كاين اليوم. هانتوما شوفوا غير في المقله كيجي مشوي بحال المقليه. هانتوما كيجي زوين هكا. هانتوما كاين فيه الزيت قليله. نتمنى تجربوا هاد البنات، كيجي زوين. روزمارين، ملحة، تومة، تيمو، كيجي زوين زوين زوين. شوية ديال مكانه كتصور 11. شوف البطاطا واش طاب ولا طاب. البطاطا صافي، الدجاج طايب هاكو. الدجاج محمر عافية مثقيلة. البطاطا هي تجي محمرة، تجي داكشي زوين. بنات دايرة الريجيم وما كناكل الملحة، ناقصه الملحة وناقصه السكر، ما كنشربوش كاع. وكناخد ال dessert مع ديك جوايه 11، كناخد هاد ال dessert شوية شوية من حاجة حتى الوحدة، عاد ناكل عادي. هانتوما عرفتو هذا لقيته في السوبر ماركت، تبارك الله قداش غزال كبير، شي ديما كنلقاوه. هذه الشهديه، وهذا سميتو الخوخ، وهذا التفاح، وهذا رانغاس. والماء خصني نكمل هاد القرعة الماء. والبنات نقصت 6 كيلو، ولكن غير هادو جوج وجبات، وجبات ديال الفطور والوجبه العشاء مع 6. هادشي كندير. كاين لا خبز لا والو، الخبز في بلاصة البطاطا، بطاطا ودجاج، وهذا هو الفطور. نقول لكم مش كلشي كيقول لك كيفاش درتي ضعفيتي. نقصت بزاف وحسيت براسي بخير. الكرش دابت، كانت عندي الكرش، كانت محناني الكرش من مور العملية، خرجت لي الكرش كبيرة. ايوا دابا هادشي الحمد لله عليه. هاد الريجيم هذا les pâtes ما بقيتش كنديرهم، اما اللحم اما الدجاج في العشية، اما الخضرة مفوره صافي. هادشي اللي كاين. الخبز مضروب. ضاربه عليه. اش غنديرو؟ دابا غنبدا ناكل. بسم الله، توكلنا على الله يا رب، اللهم اجعل البركة فيه. هذا هو غدايا dessert. جربوا البنات هذا الريجيم واعر واعر، هذا الريجيم كيضعف بحال هاد كيكون راجل كناكل كلشي مرة في السيمانة، كناكل كلشي اللي كاين. بنات like like، رفعوا الجرس وديروا تعليق، وشكرا لكم شكرا لكم شكرا لكم، بلا بكم ما كنسوا والو. تبارك الله عليكم، نهاركم سعيد ان شاء الله يا رب.